السلامة البنات ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نقدموا الحامض المرقد اللي كنستعملوه بزاف في الدجاج ديالنا. لهاد الوصفه غنستعملوا الحامض من بعد ما غسلته مزيان ومن بعد الملحه وجوج قراعي فاش غادي ندير الحامض مرقد ما سخون وزويته بلديه اللي غنغطي بها الحامض ديالي من الفوق. بالنسبه للبنات اللي هنايا يمكن لكم تشريو هاد القراعي، شريتهم انا من اكسيون ماشي غاليين بزاف. دونك فاش غندير الحامض ديالي على بركه الله غادي نبداو الوصفه ديالنا تاع هذا النهار. هنا الماء سخون طايب وزويته بلديه بحال اللي كتلاحظوا في الصوره. اي فوالا هادشي اللي كاين، هذه هي المقادير تاع الوصفه. على بركه الله غادي نبداو. من بعد ما غسلت الحامض ديالي مزيان ونشفته غادي ناخذ الحامضه كيف ما كتلاحظوا في الصوره، غادي نقطعها على 4 على هذا الشكل. كل حامضه غادي نقطعها على 4، كنخليها مشدوده من تحت. بالنسبه للبنات اللي عندهم الحامض صغير يقدروا يخليوه هكاك ساين، الا كانت عنده الجلده رقيقه دغيا كيطيب. اما انا كيف ما كتلاحظوا معايا عندي الحامض كبير والجلده ديالو غليظه، دونك كنقسمو باش تدخل فيه الملحه مزيان وما ياخدش وقت بزاف باش يطيب. صافي كنستمر بحال هكا، كنقطع الحامضات ديالي على 4 على هذا الشكل. من بعد غادي نعمرهم بالملحه مزيان. الملحه اللي كنعرفوا كتعقم وفي نفس الوقت كطيب الحامض، يعني وصفه سهله اللي تقدروا تستعملوها في ديوركم بلا ما تشريو الحامض من برا فيه الصودا. نبعدوا على لي ماتيغ اللي ماشي مزيانه للصحه. هنا كندير الملحه ديالي كيف ما كتلاحظوا، كنعمر الحامض مزيان بالملحه فوالا على هذا الشكل. كل حامضه كنعمرها من الداخل بالملحه. غنستمر بحال هكا وغادي نعمر الحامض ديالي في قريعات على هذا الشكل كيف ما كتلاحظوا اللي واضح في الصوره. صافي هنايا غادي نكمل الحامض ديالي كامل على هذا الشكل وغادي نديرو في القراعي. هنا من بعد ما عمرت الحامض في القراعي غنزيد عليهم الماء طايب. الماء طايب سخون مزيان يعني حتى وصل لدرجه الغليان بحال اللي كتلاحظوا. هنايا الحامض ديالي كيف ما كتلاحظوا من بعد ما عمرته في القراعي حاولت يعني نابوي عليهم باش كيف ما كتشوفوا معايا العصير هبط لتحت تاع الحامض باش ما نخليش الفراغات بزاف. غادي نخوي الماء طايب على الحامض على هذا الشكل. غنخلي غير بلاصه فين غندير زويته بلديه. دونك ملي غندير زيت البلديه صافي غنسد القراعي ديالي وها الحامض موجود. دونك غنخليوه في شي بلاصه امنه يعني حتى ياخذ الوقت ديالو ديال الطياب. كل الطياب على حساب وفات الحامض، الا كان صغير كيطيب دغيا 15 يوم كيكون موجود، الا كان غليظ ام تي بو كبير كياخذ ام تي بو بلوس ديال الوقت. صافي هنايا غنزيد غير زيت البلديه ونسد القراعي ديالي وها الحامض موجود. غنحتفظوا به في شي مكان مزيان وصافي ونخليوه يطيب على خاطرو في الكوزينه. فوالا نتوما كيف لاحظتوا كنغطي الحامض بالزيت البلديه من الفوق، كنغطيه مزيان حتى ما كيبقاش يظهر الحامض. كنسد القراعي وغادي نخليه حتى يطيب على خاطرو. هذه الوصفه تاع النهار تاع الحامض مرقد. كنتمنى تجربوها وتردوا علينا الخبر. ما تنساوش دعمونا بلايك دي كومونتير، وكنقول لكم ان شاء الله على بروشين فيديو. اي باي باي. هذه الوصفه تاع النهار.